عزيزي المشاهد، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بقناة بيس ميكرز لنستمر بنشر الأخبار وكل جديد. شكرا. وحنا نبغوك المراة تكون مشحمه. هاد الهضرة قالها لي طبيب بعد ما عرفني بلي ندير musculation. اي نقول لكم انا كسرات رحت نفوت على قلبي، كان blessé، كان يبيكيني. ايا المهم الطبيب قال لي فيك les nerfs، حامبو كاع الناس فيهم les nerfs. قلت معليش. ايا ماما قلت لها هذا ما كان فيها غير les nerfs، هذوما الاعراض تاع زعما القلب يبيكي. قالها واه. اي قلت لها خاش دير musculation. اي دار ليها ديري musculation عليها قلبك راه يبيكي. سما دروك تقول لي فيك les nerfs، بعد تقول لي حمبك. اي جمع في البيرو، احنا نبغوك المرأة تكون مشحمة وما نبغوهاش هاكا معظمة وتتريني. والله لا ملي تحسب انا قلت له سقسيته زعما كش تبغي في المرأة، خصك المرأة تكون مشحمة ولحمة، ما نديرش فيها les épices. لا اي تخيلوا القلب تاعي كيبيكي على جالك les nerfs زاد نيرفاني. اي زعما راني قرا كي كمل باش نقول عمي طبيب، كدورتها في طالع على 2025 قده دورتها مصلحتها الفم. اي خوتي والله لا جاب لي ضحكه مدره مع صباح ربي، واحد الزبل طالع له للراس جاي يفوت عندك باش تهضر لي هضره تاع الشكيل. ايوا هذه هي معكم هند toute option اللي تشرك فمها بزاف.